يعني يما الله يسامحك، كم من مرة قلنا لك جيبيها راكبة، حرام عليكي. لك انت خلص عاد، كفيك نفاق، تيجي بتولعها وبتسحب حالك وبتضلك طالع، وبعدين معك. ليه يعني؟ عشان انه بيحكي صح اليوم صار منافق؟ هاي أول مرة بحياته بيحكي صح. سبحان الله. أكم من مرة أنا فهمتك، لما بدك شغلة وبتقولي ألو وأنت قاعدة على الكنباي، قولي لي جيبوا لي إياها خالصة لو سمحتوا، يعني مركبة خالصة. والله ليه سمعت هالبدل هاي؟ يا نمر يا جوزي يا ابو اولادي يا شريك حياتي، ما بنفع، بده يجيبوا التوصيل، بده يجيبوها مركبة، مش حرام ادفع 500 شيكل؟ شريك حياتي، قضيت حياتي من ما انا شاركتك بحياتي ولا ركب طاولات، الحمد لله، واصلح مغاسل، هاي شريك حياتي. دول تجار الخليل عرفوها. صرنا نجيب من الصين استيراد وتصدير. لمس هذا الشغل، لمس كل ما هذا. ليه ها؟ ما بديش اياها. والله ماني عارف هي بدها ميكانيكي ولا نجار، والله العظيم لا ميكانيكي ولا نجار أنا. ولا ليه بوفر حالي 500 شيكل؟ انت بتجيبيهاش، بتجيبيها مش راكبه عشان توفر 500. طيب ماشي اتفقنا، هسه كل ما بدها شغله بدنا نلم هاللمه، مني 500 100 ومنك 100 ومن خواتك كل 100 وبنظبط الامور. خلص انا وتوفريش حالك. عملتي لي يعني شو اسم هذول تاعون بنغلاديش؟ شوف انا قد قد انا انا 500 وفي معك انت ايه؟ بنغلاديش انا كاين صمتتني صمت كل مرة بتفحجني هيك، ماني بحط لي دهون قد ما بحط الحجرين بعد ما في انا بركبها صح، بس لان عدت تفحيجي ما بقدر اقوم. 500 شيكل بدفع ابو شنب. شو هذا ابو شنب؟ هذا بدهنوه على الجرين عشان اصحصح، هي اللي وفرتها.